هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. دائما تسألوني وين اخيط اني او شنو عندك محل او هاي الشي. لا حبايبي، انا اقول لكم هذا مكاني جوا الدرج، بس مو تضحكون. هذا مكاني، دائما اني منعزلة بيه واخيط هنا لان ما احب ابهذل البيت، فهذا المكان جوا الدرج دائما ماخذته الي فقط للخياطة وللقماش. هذه ماكينتي الرجالي اللي اخيط بيها، هاي جمسي، وهذيشة ماكينتي الاوفر اللي يسألوني عنها. هسه تقولون مكانك قصيف وصغير، اقولكم لا، كافي علي والحمد لله والشكر. هذه الجرارات استعملها للكماليات، وهاي ملكانتي الحلوة، وهذه ماكينتي الاوفر، وهاي ماكينتي الجمسي. ان شاء الله هسه عرفتوني اني وين اخيط ووين قاعدة. فأني ما أحب أن دائما أخيط بمكان مثل غرفة أو فشي، لأن أنا عندي بس غرفتين، غرفة الجهال وغرفتي، وعندي استقبال وهول، فما أقدر أتحكم بيهن. فهذا مكاني جوا الدرج أنا ماخذته إلي.